يا صباح السعادة بزيادة. النهاردة عيد الحب، الفالنتاين يا حبايبي. قولوا لي هتعملوا ايه؟ يعني على فكرة احياء ذكرى الحب وعمل يوم لعيد الحب هو يوم لتذكر الحاجات الجميلة اللي ما بيننا. عارفين كده زي يوم ما نحيي ذكرى المحاربين القدامى كده علشان نفتكر تضحياتهم. برضو يوم عيد الحب ده عشان تفتكروا التضحية الكبرى اللي عملتوها في حياتكم لما تهفتوا في نفوخكم واتجوزتوا. يعني فتبقى نديكوا فرصة كده تفتكروا لحظة شرارة الحب الأولى. ايه اللي حدفكوا وزقكوا في الحفرة؟ اكيد يعني كان في حاجة كده جميلة قبل الكرش وقبل ما يصلع، خلتك يعني سعيدة ومبسوطة ومستعدة انك تقضي بقية حياتك معاه. افتكري بقى النهاردة ايه اللي زغزغ قلبك كده وقلتي هي از ذا وان، هو اللي انا هكمل معاه حياتي. يعني الحقيقه اللي انا شايفاه انه الكلام ده ينطبق حتى على الصغيرين. يعني زمان كان الرجاله بيصلعوا بعد ال 55 وال 65 وكده، دلوقتي بشوف شباب يا حبايبي 25 سنه وصلع عادي يعني. فقبل ما يصلعوا قبل الكرش او بعد ما يصلعوا بعد الكرش كان ايه بقى اللي جذبنا لبعض؟ نفتكر بقى اللحظات والشرارات الاولى دي. برضو حضرتك يوم الفالنتاين للرجاله لنفس الموضوع، علشان تحيي ذكرى الشرارة الأولى اللي خلتك مستعد تبيع اللي وراك واللي قدامك وتحط شقة عمرك في الجواز علشان تفوز بالعصفورة. كان فيها ايه بقى العصفورة؟ افتكر بقى كان فيها ايه العصفورة. فنقعد نفتكر الحاجات اللطيفة الأولانية دي، وتبقى طريقة كده نزيح بيها الصدى اللي حصل على العلاقة بعد فترة من الحياة. كمان النهاردة بقى يوم الدباديب والشوكليت والحاجات الحلوة بتاعت العيال السيكي ميكي بتوع اعدادي دي. وبما انها بتاع العيال السيكي ميكي خلينا احنا في المفيد بقى. مفيش طريقة للتعبير عن الحب تنفع لكل الناس. يعني في ناس هتحب الشوكليت والدباديب والقلوب الحمراء، وفي ناس مش هتحب الكلام ده. ممكن تحب بدل بوكيه الورد بوكيه حمام عادي، يعني ما فيش اي مشاكل. وفي على الانستجرام طلعين بقى دلوقتي بشوف ايه تقاليع بوكيه فاكهة بوكيه حمام. هو طبعا بوكيه الحمام مش بس يسعد القلب، ده بيسعد الكرش كمان، فهيبقى حاجة كويسة. مهم اننا نقول للبعض كلام حلو. يعني احنا مشكلتنا ان حد كده ايه ربط لسان المصريين ستات ورجاله بالمناسبه. يعني الرجاله دايما يدوا اشاره يمين وهم داخلين شمال اساسي، فيبقى بيحب مراته جدا بس يرضيها. يعني ما يعرفش يقول لها انا بحبك، ما اقدرش استغنى عنك. زي واحد صاحبنا مراته مره اشتكت انه يعني ما بيخرجوش خالص، ما بيسافروش خالص، وبدا يسمح لاولاده لما كبروا شويه انهم يسافروا بس هي ما تسافرش معاهم بقى، لا مصيف ولا تروح تسافر لآلة ولا بتاع. فلما بقول له يعني الست طقت خلاص، ما هي ما بتسافر، يا تسافر معاها يا تسيبها تسافر مع العيال. قال لسه ما اقدرش استغنى عن طبق الفول بتاعها. انت قلت لها الكلام ده؟ فقال لي مش عارف، المفروض ان هي عارفه. قلت لها هي مش عارفه على فكره، هي عارفه انك غلس، هي عارفه انك بترخم عليها وسايب ولادك عادي يتبسطوا، لكن هي ما تتبسطش، ده اللي واصلها. انما لو قلت لها ما اقدرش استغنى عن طبق الفول بتاعك، القصه مش الفول. يعني الدمياطي وبشندي بيعملوا احلى طبق فول في مصر، يعني احلى من احلى ست ممكن تعمله. انما القصه ان هو ما يعرفش يصحى من غيرها. هي نفسها في البيت بالنسبة له الحضن والسكن والأمان. وعلى فكرة ستات كتيرة قوي دايما تتخانق مع جوازها انهم ما بيجوش معاهم مثلا في حتة معينة، او لما يخرجوا يتفسحوا يسيبوهم يروحوا لوحدهم. هي مش عايزة حضرتك على فكرة علشان تبليك بيها ولا تبلي نفسها بيك. هي برضو نفس الفكرة ان فرحتها ما بتكملش غير بوجودك. احنا بعد فترة يا جماعة من العلاقات كأن بنصدي، بننسى أصول الأشياء وما وراء الأشياء. في الناس فعلا بتبقى داخلة يمين وتقول شمال، أو تدي إشارة يمين وهي داخلة شمال، أو العكس صحيح. بنبص على حاجات لكن ما بنعرفش ايه اللي وراها. اللي وراها ان انتوا بتعرفوش تتبسطوا من غير بعض، ان انتوا محدش بيكمل فرحتكم مهما كانت الدنيا حواليكوا الا ببعض. نقعد بقى نقول كذا برضو على حاجات الستات تشتكي منها في ايه بقى، انهم يبقوا متخانقين وبتاع وكده ويجي يقول لها ايه هو في اكل. هو على فكره مش عايز ياكل، هو لو بعد جاب رغيف حواوشي هو هيقفل معاه السكه مفيش اي مشاكل. هو بيرخم، هو بيجر كلام، هو حاسس ان القصه عايزه تتلم بس ما بيعرفش يقول اسف، فيجي يقول اي حاجه.
انت برضو ستات كتيرة تزعل تقولك ايه، هو لازم يجي يصالحني. ليه يا حبيبتي؟ ليه تتعاملي مع نفسك على انك فازة محطوطة فوق ترابيزة السفرة لازم حد يجي يشيلك ويحطك؟ يعني ما تروحي ترخمي عليه. يعني قصروا الزعل لو زعلانين مع بعض، جروا كلام يا جماعة. انما ان الناس تضيع عمرها كده في انها مش عارفة تعبر، مش عارفة تتكلم، مش عارفة تقول احساسها الحقيقي فبتقوله بتلطيش. الناس بتحب الكلام الحلو، قولوا لبعض كلام حلو. يعني الرجاله بالمناسبه زي الستات بالظبط في موضوع الكلام الحلو ده، يحب ان مراته تقول له انت جميل، انت حلو، ذوقك حلو. ما هو لازم يبقى ذوق حلو، مش اختارك. ما هو لازم يبقى ذوق حلو. هجيب الذوق الوحش منين؟ وانت برضو، وانت حضرتك، هي تحب انها الطبطبه والدلع والحنيه والحاجات اللذيذه دي. على فكره يعني مش هتفتصوا لو عملتوها. عموما زي ما بقول لكم، هو الفالنتاين ده في ألف طريقة للتعبير عن الحب، وهو مناسبة علشان نفتكر الذكرى بتاعة مين حدفنا في الحفرة. فيا ندعي له يا ندعي عليه. كل سنة وانتم طيبين.